حياكم حبايب قلبي، اهلا وسهلا بكم، نورتوني يا ميت هلا ولا والله منين ما كنتوا. شباب لا تنسونا اللايك والاشتراك بالقناة، وان شاء الله مستمرين بالنشر كل يوم مقطع جديد واول باول يوصلكم ان شاء الله. لا تقصرون بالاشتراك واللايك وتفعيل جرس التنبيهات. شباب هذا العلف مركز للطيور موجود بكل الأعراق. هذا المرحلة الثانية. هذا يعني الفروخ الدجاج بالأخص، يعني الفروخ الدجاج الكوجن بأشكالها، يعني علف مركز وبفيتامينات بأشكالها. استمتعوا بالمقطع وإن شاء الله مستمرين كل يوم مقطع جديد أحبتي الكرام.